الصراحة شفنا منه غير الخير. اليوم ابتسامة موجودة وليد. دابا شويه، الحمد لله. لا لا، كنا علاش؟ كنا عارفين ما درنا والو، كنا بغي vraiment نمشيو la finale وكنا عارفين الماتش. الصراحة طحنا في فرقه قويه، une des meilleures اللي لعبنا depuis très longtemps، athlétiquement، techniquement، وكانوا زود الثقة في le tournoi، كانوا ماركا 14 buts، mais je pense qu'on a été très très costaud tactiquement. الدراري ils ont suivi le plan، on a été patients، مشينا حتى les prolongations، les changements، الدراري اللي دخلوا، وفي الاخر مع الجمهور كيعاونك باش تقدر تجري. ولا بني ولا ما كناش مع الجمهور باش يعطينا ديك la force physique، ما كناش نقدروا. الحق الحمد لله يستاهلوا. ديما كتقول مرضيين هاد الدراري، كيبغوا البلاد، كيتقاتلوا، عايشين شهر مع بعضياتهم، حتى شي دبزه عندهم، ils sont en mission. بحال اللي قلنا، on a vraiment envie de faire plaisir à notre public. والله كيكتب لك، ديما كنت كنقول ضرب فوتو تخرج ملي عندك النيه. هادو عندهم النيه. يمكن في le tournoi جبنا الناس اللي بداو يديروا النيه، وان شاء الله ولا الحد باغي نكمل.